صباح النور الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بلاتي نقص الصوت مشى على الراديو بقى يجيني عليها droit d'auteur. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير البنات. عواشركم مبروكه، ان شاء الله تكونوا كدوزوا هاد الايام الاخيره من رمضان بشكل يعني جيد. واخا في الاخر الصراحه البنات راح نعينا شويه مع الطياب وسورتو الحراره هي اللي كتزيد تأزم الموضوع. المهم اليوم نهار جديد، الجو شويه مبرد اليوم واخا الشميجه. قلت غادي نصور اليوم، هذه شحال ما صورت لكم. دايوغ شكرا على الفيديو الاخير، الصراحه هذيك الفيديو ترددت بزاف باش ننزلها لان صورناها غير هكا. امير كان كيحسب ليه ما غاديش نحطها، جا الوجه ديالنا قريب بزاف وراكم شفتوا الزباين اللي داير ليا في الفيديو بحال ليلى كما قلتو هز عليه الفردي. ما بغاش وراه كيديرها غير بالعانيه البنات. هو بالعكس هو كيقول لي خاصك تباني، خصنا نديرو يعني نديرو فيديوهات ما عندوش مشكل، غير هو تعكس ليا داك النهار كان كيتفرج في شي ماتش ديال التنس وانا صافي قررت داك النهار ندير الفيديو وهو ما باغيش. مهم ما عليناش. دونك شكرا بزاف على التعاليق ديالكم البنات. ان شاء الله غادي نكملوا معكم القصه، غير تسناو عليا. غادي نصور انا وياه اون فيديو ونكملوا لكم ليستوار، لان داك النهار هضرت وما ذكرتش بزاف ديال الحوايج اللي كانوا مهمين بزاف، سورتو لو فات باش عرفت الوالده ديالو اللي هي عدوزتي، باش عرفت انه باغي يتزوج بيا وجا للمغرب على داك الشيء، شنو كان رد الفعل ديالها، وكذلك الكوارث اللي وقعوا لنا قبل ما يعني نتزوجوا رسميا. غنكمل معكم هاد اللقطات كاملين، وغنزيدوا فيديوهات اخرين من هاد النوع هذا هكا كانوا كيعجبوكم فقط للترفيه. انا عارفه ما فيهم حتى شي استفاده هاد الفيديوهات وصافي. المهم اليوم فقط غادي يبان لكم الهيئه البنات. نهار فوقاش نهار الجمعه تخسر ليا ديك اللعيبه اللي كنحلوا بها هذا الفدريش ديال البالكون وتهرسات، يعني خصني نعيط غدا لي زاشيليم حيت كانوا دايرين لي بون، كانوا دايرين البون وباش يجيو يبدلوها لينا حليتو غير هكاك ديكو كيبقاو الشراجم هكا هذا كيتحل. ف درت 3 ماشين هاد اليومين، هذيك باقا غير نشفوا شويه، غادي ندخل الاخرين غادي نطويهم، ما كنحملش الطي. طرفت البيت غير دغيا البنات، بقات لي غير لاسبيراتور. و غادي نغتنم الفرصه غنوريكم شي حويجات توصلت بهم. دايوغ راني بارطاجيت معكم لا بيرش بوكس ديال هاد الشهر، غادي نبارطاجيها معكم اون ديتاي. اول حاجه اللي بغيت نوريكم البنات هو هاد البلاطو هذا ديال اكسيون، ما عرفتش كيبان لكم هنايا، شفتوا كيفاش داير؟ هذا داير 3 زورو ياك البنات، فيه 22 ب 27 سنتيمتر. هادو كان واحد الموديل اخر كيجيبوهم مي ماشي نفس الزواقه البنات. شوفوا هذا كيفاش داير، هذا كاينه في اللون الابيض وكاينه في هذا لاغجونتي. انا عارف اني كيعجبني لاغجونتي، حتى الابيض كيعجبني، ولكن الاغلبيه ديال كومون ديال لي بلاطو اللي عندي في الكري، ولا تقدروا تبومبيوهم البنات ماشي مشكل. المهم انا حرت واش ناخذ الابيض ولا الكري. قولوا لي نتوما شنو اللي غيعجبكم اكثر. هو داير بحال هكا كيتحط على هذا السيبور هذا، وهذا السيبور تقدروا تحطوا فوقه بزاف د الحوايج. الا عندكم هذا، الا عندكم بلاطوات اخرين، انا جربت بلاطوات اخرين وجاو فوقهم. وهنايا البنات وصلت بهاد الكومبليمون اليمونتير من عند هاد لا مارك هادي هير غوم هنا مكتوبه اوكي دوك. هاد الحلوه هادي اللي بالمذاق ديال الفريز، المذاق ديالها زوين. انا اول مره البنات خصكم تعرفوا غادي نستعمل ان كومبليمون اليمونتير، عمرني ما استعملتهم. هادو نورمالمون كيقول لك كيطولوا الشعر وكيقويو الاظافر. قولوا لي نتوما فين جربتوا شي برودوي بحال هذا النوع هذا، واش خدم لكم ولا ما خدمش. كنعرف بزاف البنات كيستعملوا بودره البيره ولا شي حاجه بحال هكا، ما عمرني انا ما جربتها البنات. فانا شعري ديجا طويل، مي قلت الا يعاونني سورتو ضفاري مؤخرا راه كندير ليهم لي سوان الصراحه الحمد لله لحد الساعه، مي الا كان يقويهم ليا اكثر وبوركوا با يعني شعري يزيد يطول. فهادو من عند هاد لا مارك هادي. يلاه بديت هاد لاكور كخصكم تاخذوها بوندون ان موا، وان شاء الله غادي نقول لكم واش عطاتني شي نتيجه او لا. جيسبر فريمون كو سافا مارشي. المهم اهم حاجه هي لو غو. كاينين دي برودوي هكا اللي تيكونوا هاد دي كومبليمون اليمونتير ما تقدروش تاكلوهم، مي هذه الحمد لله يعني كما قلت لكم المذاق ديال الفريز ما لقيتش معها صعوبه، وان شاء الله غادي نكملوا ونقول لكم كما قلت لكم واش عجبتني ولا لا. كذلك من عند لا مارك جيليت فينوس
توصلت بهاد لو ديو هذا. هذه ماكينه اغازي، اون ماشين اغازي، وهذا لو جيل اغازي. انا كنستعمل البنات ليبيلاتور الكتريك اللي كيضر شي شويه البنات وكيشد الوقت، وخصك حتى يطوالو فريمون لي بوال عادي باش تحيدوه، الا كانوا قصارين ما تيحيدش مزيان. فهكا في الصيف كتجيني ساهله الصراحه الرازوار، خصوصا لي جامب. هاد لا ماشين هادي، هاد الغازوار فيها جوج ديال الريوس، و لو جيل اللي كاينه معاها البنات من الالوي فيرا، يعني غادي يكون زوين ان شاء الله. غادي نحاول نجرب هاد الايامات، الا قدرت ننصحكم وتستخدموها هكا. بالنسبه للصيف كما قلت لكم انا ما كنستعملش دائما الغازوار، ولكن في الصيف كما كتعرفوا ما كيكونش عندنا الوقت، كنبغيو نلبسوا هكا كسيوه اولا حتى الجلابه ولا هذه. ضروري الانسان خصو يكون يعني اللي يكون منقي الرجيلات ديالو مزيان وما يكونوش عندنا لي بوال. فغادي ان شاء الله ندير لكم ان روتور. ثالث برودوي البنات اللي توصلت به هو هاد لو ديو ديال الشامبوان ولا بري شامبوان خاص بالشعر المصبوغ. علاش؟ باش كيحافظ على اللون ديال الصباغه اللي داير لشعركم. هاد لا مارك ماتريس ما عمري ما جربتها، ماتريكس مي كنعرفها البنات، كنعرف لي برودوي ديالهم غير هكا سوغ انترنيت. دونك صيفطوا لي هنايا ان شامبوان بروتيكتور دو كولور ديليكات فيه 300 ml. عجبني الباكاجينغ ديال هاد الماتريكس. وهذا سوان ارانسي بور فيرني دو بريونس، يعني هذا سي ان ابري شامبوان اللي كيعطي اللمعه للشعر. ان شاء الله هادو باقي ما جربتهم البنات، كما قلت لكم خاصين بالشعر المصبوغ. وهنا البنات جيت باش نبارطاجي معكم واحد المقشر الصراحه غزال وكيعطي نتيجه هائله من اول استعمال بالنسبه للبنات اللي عندهم المشكل ديال الشفتين اللي كيتقشروا ليهم، كيكون اللون ديالهم رمادي وكيكونوا دائما ناشفين، واخا كيديروا هكا احمر الشفاه ما كيبانوش زوينين ومنفوخين. ديما كتسولوني احمر الشفاه اللي دايره، ولكن ما كتسولونيش واش الشفايف ديالو كيكونوا رطبين كيفاش كتكون الحاله ديالهم. فمره كنستعمل هذا المقشر هذا البنات اللي المواد ديالو كيكونوا عندنا في البيت وما فيهمش الريحه خايبه، وكيعطيو كما قلت لكم النتيجه من اول استعمال. بالنسبه لهذا المقشر ديال الشفتين كنحتاجو السكر ديال سنيده، غادي نستعمل تقريبا جوج ديال المعالق كبار. غادي نحتاجو زيت جوز الهند، لويل دو كوكو ضروري تكون عندكم في الدار البنات اللي تكون طبيعيه بريسي افخوا، ما كاين ما احسن منها. كنحتاجوه في بزاف ديال الاستعمالات والفوائد ديالو كثيره بالنسبه للشعر الوجه للجسم، يعني كيرطب الزغبه ديال الشعر، تستعملوه كماسك بزاف ديال الاستعمالات. فضروري يكون عندكم في الدار، واختاروا نوعيه تكون كما قلت لكم جيده. غادي نحتاجو عصير نصف حامضه والقرفه. بالنسبه للطريقه غادي ناخذ تقريبا جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، غادي نضيف ليهم معلقه ديال القرفه، بالطريقه هذه. غادي نخلط المواد الجافه مع بعضياتها مزيان. غادي نضيف عصير نصف حامضه، معلقه صغيره مع مراش ديال زيت كوكو، نخلط ومن بعد كنشوف واش نزيد السكر سنيده او لا. يعني خصني نحصل على واحد القوام اللي خصو يكون خشن. ضروري تخلطوه مزيان. غادي نزيد القليل من السكر، صافي. الماسك ديالي واجد، ما ديروش كميه كثيره، يعني من الاحسن تستعملوا بحال الكميه اللي استعملت. كما كتشوفوا كيفاش كيرجع، كتحسوا بالخشونه ديال الحبيبات.
الا حسيتوا به باقي رطب عاودوا زيدوا السكر. بالنسبه للطريقه كيفاش تستعملوا هذا المقشر والمرطب في نفس الوقت ديال الشفتين، كتاخذوا واحد شويه هكا بيديكم وبحركات دائريه كدوزوه على الشفه الفوقانيه والتحتانيه، وانتم كتماسيو او ميم طون، يعني كتبقاو ديروا هذه العمليه تقريبا واحد 5 دقائق. عاد كتغسلوا الفم ديالكم، ومن بعد كتجي المرحله ديال الترطيب. المرحله الترطيب كتستعملوا اي بوم اليفغ عندكم، اي مرطب ديال الشفاه اللي كيعجبكم وكيجيكم مع البشره ديالكم. سينو تقدروا ديروا واحد طبيعي منزلي، تاخذوا الفازلين، من الاحسن تكون لا فازلين اللي كتشريو من الصيدليه لانها كتكون فازلين 100% بيور، وتزيدوا عليها بغيتو تعطيكم واحد اللون وردي كتزيدوا فيها واحد شويه ديال واحد العكر او احمر شفاه ما كتستعملوش، كتخلطوه مع ديك لافازلين وكديروه في واحد البواطه صغيره ويوميا كدوزوه على الشفتين ديالكم. انا كنستعمل مرطب عادي اللي شارياه من الصيدليه. دونك دابا غادي ندير الكوماج ديالي وغادي نكمل معكم ان شاء الله. بالنسبه للمرطب ديال الشفاه كما قلت لكم استعملوا اي واحد عندكم. انا غادي نستعمل هذا ديال من عند ميكسا بيبي سوان دي ليفر مولتي كونفورم. هذا سورتو كينفع في البرد ولكن راه كيرطب بهذا الشكل هذا. استعملته دابا للفم ديالي فريمون كتلاحظوا الفرق بسرعه. البنات اللي ما عندهمش مرطب الفم ممكن تستعملوا لا فازلين اولا هذا البارافين. هذا كيكون حنا كيكون عندنا موجود عندنا، هذا راه زوين بزاف كيصلح للبشره الجافه بزاف ديال الحوايج، كيصلح حتى للشعر. شي نهار غادي نبارطاجي معكم لا غوسيت بهذا البرودوي هذا بالنسبه للشعر. يعني الا كتعانيوا من المشكل ديال الجفاف ديال الشعر تقدروا تستعملوه كماسك. فهذا ديروه عاوتاني في الشفتين ديالكم. بغيتو يعطيكم اللون الوردي كما قلت لكم كتاخذوا واحد الاحمر شفاه ما كتستعملوش عكر وكتخلطوه مع شويه وكتبقاو تستعملوه كل نهار باش كيعطيكم الرطوبه للشفتين ديالكم. وان شاء الله البنات اللي بغاو الوصفه مكتوبه غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. هنايا البنات بالنسبه للمقشر اللي غادي يبقى لكم استعملوه ليديكم. داكشي اللي غادي ندير انايا غادي نديرو على يدي كامله هكا. بقاو تقوميوهم بحال هكا. زيت كوكو كيرطب الجلده ديال اليدين، السكر مع القرفه كيقشرها. حتى بالنسبه للشفتين بقاو ديروه مره هذا الكوماج راه غزال وفيه الريحه زوينه، غير الريحه ديال القرفه والسكر، يعني ما غاديش نزعجوا من شي ريحه خايبه. صافي غادي كنبقى نقومي هكا بحركات دائريه حتى لهذا الكونتور ديال الظفار، وغادي نغسل يديا. كتلاحظوا اليد ديجا كتولي رطيبه، شوفوا والريحه بلا ما نقول لكم الريحه كيفاش دايره. نوى الكوكو مع القرفه غادي نشف يدي مزيان. غادي نشف يدي مزيان. غاديه اول حاجه غادي ناخذ هذا البرودوي هذا اليكسير دويل 100% فيجيتال. هذا كنستعملوه لهذا الكونتور ديال الظفار باش ما تنوض لياش ديك القشره اللي كتنوض قاصحه. غادي نستعملو في ظفاري هكا. هذا ديال ايغوشي. سينو ممكن تستعملوا لي غوم كيتباع عند موالين المكياج حتى هو كيقصح بجوج وكتبقاو تماسيو بهذا الشكل هذا.
هذا السيروم هذا ديال الظفار من الاحسن تستعملوه يوميا، يعني تلقاو هكا شي وقيته انا كنكون حاطه قدامي كنديرو في ظفاري. ممكن تستعملوا اي كريم اولا غير الفازلين. انا كنستعمل هذه ديال روجي غالي. اللي غاديين يسولوني على شي كريم زوينه وكترطب مزيان كاينه ديال ايف روشي، كديري يمكن 30 درهم 3 زو. وغادي نخليهم حتى ينشفوا هكا البنات، يعني ما غاديش نقيس الماء، غادي نمشي نجلس هكا نتفرج في التلفازه او نحط التليفون قدامي ندير شي حاجه حتى كيدخل لي هذاك البرودوي ديال اليدين وكيتغطاو مزيان. كما كتشوفوا رجعت هاد البلاصه حمراء كيرجع فيهم الدم وردي. صافي كنخليهم هكا البنات حتى كينشفوا. وهنا بالنسبه للفطور ديال اليوم البنات ما غاديش ندير شي حاجه لان فريمون ما عنديش الكانه، وصافي كندير غير داكشي ديال الزربه، ما كنديرش زعما شي شهيوات هكا جدادين اولا شي حاجه. اليوم غالبا غادي ندير غير طويجين ديال الكفته والبيض ومطيشه وشويه ديال لي فريت. هادشي اللي قلت غندير ان شاء الله الا ما بدلتش الراي ديالي، وان سالاد هكا وصافي. وبالنسبه للتحليه بغيت ندير هاد لي فيغين هادو، عندي البعويد غادي نديرهم ان شاء الله، فقلت نبارطاجي معكم لا غوسيت حتى نتوما تجربوهم كيجيو لذاذين وساهلين في التحضير. بالنسبه للمقادير ديال هاد لي فيغين كنحتاجوا هاد البسكوي لي غاليت بروطون راهم معروفين كيكونوا دايرين بحال هكا. الا ما عندكمش ممكن تستعملوا سبيكولوز حتى هو كيجي بهم زويونين. غادي نحتاجوا ساشي ديال السكر فانيي، ياغورت واحد بنكهه الفانيلا من 100 حتى ل 125 غرام. انا عندي 125 غرام، استعملوا اي نوع ماشي بالضروره هذا اللي كيكون في الزاج. غادي نحتاجوا 100 غرام ديال الماسكاربون، 30 غرام ديال السكر سنيده، ومن 2 ديال الاجاصات حتى ل3 على حسب لاطاي ديال الاجاصه. الا كانوا كبار استعملوا 2، كانوا صغار استعملوا 3. من بعد ما قطعت البعويد ديالي غادي نزيد عليه الساشي ديال لافاني وواحد القطرات ديال عصير الحامض باش ما يكحلش، غنخلطو وغنخليه اكوتي. في المرحله الثانيه غادي ندوز باش ندير الكريمه. غادي نخلط 100 غرام ديال الماسكاربون، غادي نزيد عليها دانون ديال الفاني، تقدروا تستعملوا حتى الفرomاج فري الفرomاج بلون، والسكر سنيده. درت هنا 100 غرام ديال الماسكاربون. غادي نضيف الياغورت بالفانيلا، غادي نضيف السكر. صافي هنايا الكريمه ديالي واجده. هاد لي غاليت بروطون غادي نديرهم في واحد الساشي وغادي نفتتهم هكا، ما غاديش نردهم بودره باش يبقى فيهم داك الكوتي كروستيون يجيو كيتقرمشوا. هنايا كما كتشوفوا راني بديت كنصايبهم. كديروا طبقه اولى من الكريمه ديال الماسكاربون، ممكن ديروه في شي جيب الحلواني اولا ساشي اولا بمعلقه صغيره باش تحكموا في الكريمه. وغادي ندير طبقه ديال البعويد، ومن بعد كتجي الطبقه المقرمشه ديال لي غاليت بروطون. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي فيغين البنات. كما كتشوفوا كتخليهم يبردوا وكتقدموهم بالصحه والراحه كديسير. كما كتشوفوا كيجي الشكل ديالهم زوين. ديك الكميه اللي بقات لي درتها في دي بوتي فيغين. المهم لكم الاختيار، الا بغيتوا كاع 4 غديروا دي فيغين صغار من هادو شي شويه. كنتمنى انكم تجربوهم وتخليوا لي الراي ديالكم في التعاليق. دونك كما سبق وقلت لكم البنات غادي نوريكم لا بوكس ديال هذا الشهر، لا بيرش بوكس اللي بزاف منكم كيتسناوني غير نوريها لكم باش يعاودوا يكومونديوها. وما عليكم البنات غير تستعملوا لو لين دو باريناج ديالي، رابط الباريناج اللي كيعطيكم 10 اورو. الا ما خدمش لكم البنات فتحوا ايميل جديد وعاودوا كومونديو به. لا بوكس كدير 13 اورو و90.
ولا دزتو في الرابط ديالي كيعطيكم 10 اورو اللي تقدروا تشريو بها شي حاجه اللي توصلكم او ميم طون مع هاد لي برودوي هادو. يعني ملي كتاخذوا ديك 10 اورو كتدخلوا للبوتيك اولا لي شوب في لو سيت ديال بيرش بوكس، كتختاروا شي برودوي كيدير 10 اورو وكيجيكم مع لا بوكس ديالكم، كتكومونديو في نفس الوقت. غادي نخلي لكم الرابط لتحت. دونك لا بوكس ديال هاد الشهر البنات زوينه بزاف، اللي كتكون زوينه كنقولها لكم، اللي كتكون خايبه كنقولها لكم. زوينه بزاف، فيها دي برودوي فريمون اللي كبارين وعجبوني. غير انا البنات وصلني واحد البرودوي مهرس وراني صيفط لهم ايميل وغادي يرسلوا ليا واحد اخر. يعني اوكاو شي نهار وصلتكم لا بوكس فيها شي مشكل كتصيفطوا لهم ان ايميل كيطلبوا لكم اون فوتو وكيصيفطوا لكم لو ميم برودوي الا كان مهرس ولا ابيمي. دونك لا بوكس ديال الموا هذا كما كتشوفوا برودوي فول سايز، يعني حجم كبير من عند بيوديرما كريالين جيل موسون. انا عندي نفسه وهو في الزرق. نيتوايون ابيزون ميسيلير هيدرات فيزاج اي زيو، يعني كيرطب الوجه والعينين. اغانسي يعني كيتغسل، وهذا خاص بالبو سونسيبل البنات اللي عندكم البشره حساسه. وفيه 200 ml جو بونس، فيه 100 ml. دونك هذه راه فورمه كبيره البنات، فريمون تغسلوا به وتعاودوا من عند بيوديرما. وهذا جو بونس كيدير شي 12 اورو. كذلك كاين ان شامبوان من عند لا مارك جون فريدا. هاد البرودوي ديال هاد لا مارك ديجا هضرت لكم عليهم، كيعجبوني في الصيف خصوصا لاغام ديال الشعر بوكلي. هذا ريباراسيون ميراكل، هذا الشعر المتضرر الجاف والمتقصف. كتعجبني انا لاغام ديال الشعر بوكلي في الصيف، كتخلي لي شعري هكا ايدغاطي وما كيبانش ناشف بزاف. دونك هذا سي ان شامبوان فيه 50 ml البنات، يعني سورتو هكا بور لو فواياج، الناس اللي كيسافروا في الصيف اولا هذا بور لو ويكاند تقدروا تديوه معاكم. كذلك البرودوي اللي عجبني بزاف هكا بور لو فواياج البنات هو هذا لو ستيك هذا من عند لا مارك ميرسي اوندي. هاد لا مارك هادي عاد داروا مؤخرا ديودورون ديالهم وكيعجبوني دوك لي جيل ديالهم ديزانفيكتون. الكريم امان ديالهم كو جي ديجا تيستي، وداروا هاد بوتي فورما اللي فيه الريحه الزوينه كلين ديودورون ناماستي. مهم الريحه ديالو عجباتني، بلاتي نوريكم كيفاش داير من الداخل. داير بحال هكا، فيه الريحه ديال النقا البنات، ماشي شي ريحه مجهده ولكن الريحه ديال النقا. ملي كديريه في لي زيسيل كتشمي ديك الريحه ديال البروبروتي. فوالا دونك هذا من عند ميرسي اوندي. كذلك هنا البنات دايرين واحد لو ماسك ديال الوجه من عند لا مارك اوريجينز، ماسك دو نوي هيدراتون à l'aloe vera non à l'avocat et l'eau des glaciers سويس. فان بغيف هذا غير صغيور، هذا كتستعملوه بالليل هكا، تستعملوه 4 ou 5 فوا كوميم. لي زيشانتيون بحال هكا البنات كيكون فيهم يعني باش تجربوهم كيكون فيهم سوفيزامون دو برودوي. هذا تقريبا غادي نستعملو 4 المرات. نحاول نزوميه شويه بالعاد هاد لا مارك هادي. و البرودوي فار ديال هاد لا بوكس هادي البنات واللي عجبني بزاف ومالوغوزمون قلت لكم وصلني مهرس، هو هاد لا باليت هادي. غادي نوريها لكم راني ما مسحتهاش مزيان، من عند لا مارك ستيل. ها كيفاش دايره، فيها واحد اللوينات البنات زويونين. غادي نحاول نخلي لكم الصوره ديال لا باليت ما مهرسه ما حتى شي حاجه في الجناب باش تشوفوا اللوينات فيها ديال الصيف وفيهم واحد اللمعه زوينه. هانتوما البنات عندهم داك لاسبي بريون او ميم طون بحال لا كريمو زويونين، ما غاديوش يجيو معيقين الا درتو بهم هكا ان مكياج خفيف. صراحه انا عجباتني، صيفط لهم ان ميل وطلبوا لي ندير لهم اون فوتو ديال لا باليت هكا مهرسه وصافي. قالت لي غادي نصيفطوا لك وحده بروشينمون. فوالا ما عرفتش كيبانوا لكم الالوان مزيان مي اي سون فريمون بيغمونطي البنات. هاد لا باليت بوحديتها كدير شي 11 اورو اولا 10 اورو. دونك غير هاد جوج لي برودوي هذا راه فاتو ديجا لو بري ديال لا بوكس البنات. و لا بوكس بحد ذاتها الا كنتو بحالي كتكوليكسيونيو هاد لي بواط كندير فيهم التصاور، كندير فيهم الساعات ديالي في لي تيغوار. الصراحه زويونين كل موا كيخدموا على ان تيم. وهاد لي بواط كيعجبوني احسن من اللي داروا ديال الشهر اللي فات اللي كتحل تيغوار. هادي كتعجبني اكثر، فيها هكا لو لوغو ديال بيرش بوكس وكيكونوا خادمين على ان تيم اللي بحال دابا الصيف اغلبيه الالوان كيكونوا من هاد الستيل هذا ستيل تروبيكال. وكما العاده في لا بوكس البنات راه كيكون بلا ما بريزونطي لكم لو بتي ليفري اللي تيكون لداخل. جوان 2019 فيه لي بري وديال البرودويات اللي توصلتو بهم ولاش كيصلاحوا. مثلا هذا بيوديرما
كيدير 11 اورو و48. الشامبوان يعني كتلقاو معلومات على داك البرودوي اللي توصلتوا به ولا اش كيصلح. ها نتوما ميرسي اندي كيدير 8 اورو و50 الفورمه العاديه. فوالا دونك كما قلت لكم غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، وغادي نخليه حتى لتحت مثبت البنات اللي بغاو يكومونديو هاد لا بوكس هادي.